و lovers الكل على بعضه، معناها من غير haters ومن غير lovers ما تنجمش صاحبي توصل وتعمل وتقد وكذا. باهي، هذا موضوع نيكو على جنب، نيكو على جنب. زبي غير انستغرام وفيسبوك والعباد الكل وتلفس كلها تحكي رانيا التومي خرجت. ملا عالم تقرم تاع الزبي خرجت يا اخي، شنيتي راس مالها؟ ركبت زكم ترمى وركبت بزوله. العباد الزبي نقدوها على خاطر مركبة الزبي ترمى اكبر الزبي من التايلي لازمها تركب، وبزول كيف كيف نتاع واحدة تخدم في البورنو، واحدة تحب تنيك من الاخر، اكيد باش يشدوها الزبي العباد باش يحشيوها معاها. انا واحد من الناس مقشت الزكمه 200 مليون الف مرة. وبالنسبة للزبي انا تهج ولا ما تهجش، مال الزبي تهدد في زبوب، قلت لهم انا هاني خارجه والفاليزات نتاعي وراي، بري روحي نايكي يا الزبي. حكاية راهو تبدا بحاجة logique، ريت كل حكاية عندها الزكم منطق وعندها الزبي حاجة logique. انت كنت ضعيفة قد هكا، كانت ضعيفة راهو مخك يقف، مشيت ركبت ترمى، مشيت ركبت بزول، باهي ماو كي تركبي ماو في حدود، فما limite كي باش تركبي حاجة، فما limite باش هاكا ما تبديش العباد تخزر لك على اساس وحده مالها، خاطر نحن كي نغزروا الوحدة كيك الرجال الكل راهو اي راجل حتى الزبي تسال الزبي خوك يقول لك مالها اللبسه نتاع مالها وال style نتاع مالها. في حدود يا الزبي، في حدود. انت ما كي ركبتي الحاجة هذيك انت تتحمل مسؤوليتك، انت responsable على كالترمه وعلى كالبزوله وعلى كالسيليكون وكل البوتوكس اللي عملته الكل في وجه، انت مسؤولة. معناها ريت العباد كي باش ينقدوك ماهمش ينقدوا فيك على خاطر يكرهوك، ينقدوا فيك على خاطر عملتي العار، انت عملتي العار وخارجه لبرا تخدم خيوين ماشية، باش تمشي الزبي لاوروبا، انت ما باش تمشي للزكم الخليج، كي باش تمشي للخليج باش تعملي، ما باش تعطي ترمتك، ما عندها وين تمشي. هذيك باش يعيطوا لها الزبي وين؟ باش يعيطوا لها الزبي بتقري، باش يعيطوا لها الزبي تخدم طبيبه، باش تمشي الزبي تصنع صواريخ، باش تصنع الزبي كراب électrique، باش تعمل الزبي، باش تمشي باش يجيبوها على خاطر عندها ترمو عندها بزوله كبيرة باش تخدم في الخليج، يا دبي يا قطر يا الكويت يا زكم الاردن يا الله اعلم، المهم في الخليج ولا حتى مصر عادي، فهمتني؟ يزو يخدموا بها في كباريه، في فيلم الزبي تمثل الزبي قحبه في فيلم، تمثل الزبي مومس ما نعرفش انا حاجة في فيلم، ما باش يجيبوها راهو بطلة ولا باش يجيبوها الزبي منقذه ولا باش يجيبوها الزبي عالمه ذره ولا استاذه ولا الزبي ولا ملا كفاءات نتاع الزبي. في بري يخرج تريح السد، ماذا بينا انت وداركم وامك وابوك ورا الزبي كلكم تخرجوا، خاطر العباد اللي كيفكم هذو انتم هذوكم هما اللي ناكلوا البلاد. بوك بازره وطحان، ريتي بوك بازره وطحان، مادام بوك ساكت وما كلمكش وكذا يا موش موجود يا طحان يا الله الله يرحمه. معناها قلت لهم كيما تشوفوا الفاليزات نتاعي هاما ورايا واني ماشية لتونس كرتاج وباش تنوح تهبط الزبي دمعتين نتاع تماسيح، دموع القحاب نعرفوهم هذوكم اسمهم دموع القحاب، مستانسين بيهم. ايه الزبي كان لما ويرهف وكان لما نايك يحس بها. راه انا واحد من الناس ماذا بيا ما ترجعيش، حتى كان متي زبي في بلاصة اخرى يدفنوك غادي برجولية. الزبي برجولية عندهاش خوها، ما عندهاش الزبي واحد يقرب لها. الزبي كيفاش طفله كيما كيك الزبي normal، الزبي normal يدي صارت جاي الزبي ما تسمى شيء قدام الزبي رانيا التومي. زبي اي واحدة متاع فيلم بورنو بالرسمي ما تتسمى شيء قدام رانيا التومي. رانيا التومي راهي الزبي مركبة تركيبه، باش نهبط لكم توا تصويرتها كيفاش كانت قبل، تو تفهموا علاش الزبي هي حست بالذنب وعلاش الزبي النقد نتاع العباد اثر فيها، خاطر يعرفوها كيفاش كانت وهي تعرف روحها كيفاش كانت. فهمت كيف هي؟ اللو هاي برد السلام عليكم. Voilà كيما تشوفوا رانيا versus التومي، هذايا راهو تصويرة وجهها كهو، راهو كي تشوفوا بدنها كيفاش كانت ماكمش باش تصدقوا نيك الزبي باش تنيكوا صدمة بنت قحبه. عندي تصويرتها الزبي كيفاش كانت ضعيفة بالرسمي، انا بيدي ما صدقتش، انا بيدي ما صدقتش. فهمت كيف يا boy؟ Sinon صاحبي قدامكم التومي وبجنبه رانيا و message للتومي برسميم تلقى التومي لا عاد ترجع، بلي لا عاد ترجع للبلاد، ما عادش ترجع خويا، ماكش زيد حتى شيء راك في البلاد، ماكش زيد يا الزبي حتى شيء. كان عيطولك في برنامج راهو الزبي باش يتقحبوا عليك، كان طلعتي انت زاد كيف كيف في برنامج راكي باش تقحبي على زبوبنا، donc من غير ما تبروفوكي زبوبنا بك الزعكه المركبة هذيك والترمه والبزوله.